Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. L'univers de la physique et la chimie de la première année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui nous avons la page 22 concernant la leçon volume et des liquides et des solides. On va commencer par je retiens la leçon de l'IFET. Donc pour mesurer le volume d'un liquide, le liquide, donc il suffit d'utiliser un récipient possédant des gradations. Donc l'utilisation de la fiole jaugée l'utilisation de l'éprouvettes. وقلنا بأن l'éprouvettes c'est mieux علاش لأنها كيمكن تقيس لنا أي حجم، بينما la fiole jaugée عندها علاقة بلو يعني كتقيس لنا une seule fois، بينما le récipient ديال l'éprouvette il peut mesurer n'importe quel volume pour la simple raison علاش لأن فيه تدريجات. Donc c'est le cas des béchers. Donc d'abord كاين عندنا les béchers حتى هما ce sont des béchers gradués. كاين les herlines muets كذلك كاين des herlines muets variés gradués. Qu'il y a des verres à pied qui sont gradués, et pour plus de précision on utilise l'éprouvettes graduées. Donc هنا شنو بغاو يقولوا لنا هنا بأن le bécher, l'herline muet, les verres à pied ils sont moins et donc ils donnent donc ils ne sont pas précisés comme l'éprouvettes. Donc il a بغينا نشوفوا هاد le bécher, l'herline muet, le verre à pied غادي نمشيو la page 25. Donc هذا هو le bécher. Donc لاحظتوا il est gradué. كذلك le verre à pied فيه des gradations. وعندنا l'éprouvettes هي اللي قلنا أفضل يعني outils ولا أفضل les instruments qu'on peut utiliser pour mesurer les volumes هي l'éprouvettes. كاين عندنا لا فيول جوجي قلنا بانها مرتبطه بهذا لو تري، وعندنا ليغلين مية حتى هو الي غرادوي، ولكن افضل انسترومون كون بو utiliser سي لي بروفيت. دونك دابا غادي ندوزو لا لوسون d'aujourd'hui. Donc la leçon d'aujourd'hui c'est mesurer le volume d'un liquide avec une éprouvette graduée. Donc كيفاش غادي نقيسو الحجم نتاع واحد لو ليكيد واحد الجسم سائل باستعمال هاد لي بروفيت لان لقيناها هي افضل انسترومون. Donc je pose la question: comment mesure-t-on le volume d'un liquide à l'aide d'une éprouvette graduée؟ اذا كيفاش غادي نقيس الفوليوم نتاع واحد لو ليكيد باستعمال لي بروفيت؟ دونك هنايا qu'est-ce que je propose؟ شنو غادي نقترحوا حنا مثلا الا بغينا نقيسوا الفوليوم نتاع واحد لو ليكيد باستعمال لي بروفيت غراديفي. دونك qu'est-ce qu'on va faire؟ مثلا déterminer le volume qui correspond à une division. يعني عندنا لي بروفيت اي لي غرادويي هادو هما لي ديفيزيون. اذا كنحددوا داك الفوليوم على لي بروفيت على واحد لا ديفيزيون من دوك لي ديفيزيون كنعرفوا الرقم نتاعها كم تمثل، وهكذا كنقيسوا لو فوليوم نتاع لو كونتوني نتاع داك لي بروفيت. دونك غادي نمشيو نتحققوا هذه سولمون une proposition فرضيه فقط، ولكن حنا غادي نتحققوا جو رياليز ليكسبيريونس. دابا غنديروا تجربه ونشوفوا poser l'éprouvette graduée sur une surface horizontale. يعني هنا كيقولوا كيفاش غادي نديروا باش دونك دوكيمون دونك لاحظوا هنايا خص هنايا يكون اوريزونتال، ما خصناش المستوى اللي غنحطوا عليه لي بروفيت ما يكونش مائل، هذا هو المقصود. مثلا نجيب انا
المستوى داير هكا ونحط عليه لي بروفيت هكا، وبالتالي المستوى كما شفنا ديال لو ليكيد كيكون بلان اوريزونتال سي فو غابولي، ونجي ونحط عيني هنا وغتعطيني اون غرادياسيون كي فوس. هنا لا غرادياسيون غتكون خطأ، لا ديفيزيون اللي غادي نشوفوها بعينينا غتكون لان المستوى ني با بلا، دونك المستوى هنا مائل. اذا المستوى لا سيرفاس خصها تكون اوريزونتال فين غنحطو لي بروفيت. هادي بروميير دي شوز. اي فيرسي لو ليكيد دون لي بروفيت غرادوي. من بعد غادي نفيرسيو، غادي نكبو السائل في لي بروفيت. دابا عندنا واحد السائل، عندنا في واحد لو ريسيبيون ديفيرون ديال لي بروفيت، غنجيبو لي بروفيت غنحطوها اوريزونتالمون، غنفيرسيو السائل، ثم اوبسيرفي لا سيرفاس ليبر دو ليكيد. غادي نخليو لو ليكيد ياخذ لو غوبو نتاعو في حاله السكون، ثم باستعمال العين المجرده غادي نشوفو لا سيرفاس. دونك لا سيرفاس ليبر دو ليكيد ا لا فورم دان مينيسك، يعني هي دايره بحال المينيسك، يعني كتكون دايره هكا. لا سيرفاس كتكون ما كتكونش يعني اكزاكتومون، كتكون شويه بحال عدسه. La lecture doit se faire à la base du ménisque. Document 2. Document B. Donc هنا يعني خصنا نشوفوها، خصنا العين ديالنا ما نشوفوش من الفوق. دونك الا شفنا من الفوق غيكون غلط، وإلا شفنا من التحت غادي يكون غلط، غادي ناخدو تدريجة خطأ. أما يعني الملاحظة الجيدة خصها تكون على حد المستوى الأفقي نتاع لو ليكيد. بلاسي لوي كوريكتومون، إذا خصنا نحطو العين ديالنا بشكل صحيح، ثم نوطي لو فوليم دو ليكيد، ثم غنكتبو لو فوليم ديال لو ليكيد، مثلا هنا 40، وغادي نشوفو هنايا لونيتي 40 مليلتر. دونك هذا هو لو فوليم نتاع هاد لو ليكيد اللي كاين في هاد لي بروفيت. دونك غادي نمشيو دابا نجاوبو على لا كيسيون. دونك j'observe et j'interprète. ألاحظ وأؤول. Quelle est l'unité de mesure inscrite sur les بروفيت؟ إذا شنو هي الوحدة ديال القياس اللي كاينة في لي بروفيت؟ هذه من بين الحوايج الرئيسية اللي خصنا نكونو عارفينها. دونك هنا إلا رجعنا لي بروفيت غنلقاو واحد الوحدة. إذا هنا سي لو ميليليتر. دونك سي لو ميليليتر. الوحدة اللي كاينة تما سي لو ميليليتر. أنا كيعجبني نديرها مينيسكول، ولكن إلا درتي هكا سي با غراف. Quelle est la capacité de cette éprouvette؟ هنا خصنا نعرفو لا كاباسيتي ونفرقو بين لا كاباسيتي و لو فوليوم، حيت هاد لا لوسون ديجا درناها وفرقنا وقلنا بان كنتكلموا على لا كاباسيتي ديال لو ريسيبيون و لو فوليوم ديال لو كور. اذا ما خصناش نخلطو بين لو فوليوم و لا كاباسيتي. لا كاباسيتي هي شحال كتهز هاد لي بروفيت. اذا هاد لي بروفيت هنايا عند لا كاباسيتي نتاعها 100 مليلتر، دونك 20 40 60 80، دونك 100 ربما اكثر 110. دونك لا كاباسيتي ديالها تقريبا 110 ديال المليلتر، وربما اكثر الا بغينا نوصلو حتى للبلافون، ولكن حنا غنوقفو واحد التدريجه. دونك لا كاباسيتي sa capacité est 110 millilitres. 110 ديال المليلتر. Le volume correspond à une division A. دابا لو فوليوم اللي ديال لو ليكيد اللي يوافق هاد لا ديفيزيون شحال؟ 40. دونك لو فوليوم الحجم est 40 millilitres. Le volume du liquide est، إذن الحجم نتاع لو ليكيد إذن هو كذلك لو فوليم دو ليكيد، يعني حجم السائل est 40 مليلتر. دونك هنايا غادي نمشيو لجو غوتيان. هنايا غادي يعطيونا لا ميثود ديتيليزاسيون ديال لي بروفيت. Pour effectuer une mesure de volume avec une éprouvette graduée, il faut, première des choses, déterminer le volume qui correspond à une division.
يعني كنحددوا الفوليم اللي كيتلاقى مع داك لا ديفيزيون. déterminer la gradation qui coïncide avec le bas du ménisque. ثم من بعد كنحددوا لا غرادياسيون اللي كتمشي مع لو با، يعني لو با دو مينيسك. هذا هو لو با دو مينيسك، المينيسك داير هكاني، هذا هو لو با دو مينيسك. Donc voilà, c'est la fin de la séance concernant la page 22, l'univers plus de la physique et la chimie de la première année d'enseignement collégien.